صباح الخير غزالات، ملي تكونوا بخير وعلى خير. هذا نهار جديد، فيديو جديد. سمحوا لي غبرت واحد شويه، ولكن سي با فاسيل باش تلقاي فريمون ديما دي سوجي باش تهضري عليهم. المهم اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد، فيديو جديد درت فيه واحد الحلوه اولا واحد الكاطو على كريم. بالنسبه لعشاق الشوكولاته تبعوني وشوفوا الكاطو اللي درت. المهم نخليكم تشوفوا، نعاود نرجع معكم. بون نبداو على بركه الله. المهم الكاطو ديالنا غيكون على ثلاثه المراحل، يعني ثلاثه المراحل. غنديروا لا جينواز، من بعد نديروا لا موس ديال الشوكولا، ومن بعد غنديروا لو سونو ديال البوشاج اون فيت باش نعمروهم من الداخل. وخليكم معايا نوريكم الطريقه كامله. المهم قبل ما نخليكم معايا ونوريكم الطريقه كامله نقول لكم المقادير اللي نستعملوا في لا جينواز. عندنا تحل 5 البيضات كاملين، عندنا 140 غرام 30 غرام ديال الكاكاو، عندنا 150 غرام ديال السكر سنيده، 140 غرام ديال الفرينه، و 25 غرام ديال الزبده مذوبه. من بعد على لا نديرو الماء يسخن، حيتاش غادي نهرسو البيض مع السكر ونطربوهم، وغادي نطلعوهم في لو بان ماري باش يطلع فريمون مزيان. ابخي نحيدوهم من الماء، يعني من لو بان ماري، ونبقاو نطربو حتى زعما كاين يبرد الخليط. كما تيبان لكم نهرسو البيض بما يسخن لينا الماء. في الفرن نجمع داكشي اللي طيحت في الفرن. هكا ابخي نزيد السكر هكا، وغنديرو هنا ونبدا نخلط. I've been looking for answers, something more, holding the past in my hands. Now I'm fighting for someone I've ignored, to find who I am. And I've been taking all the time I need to get back to me, and missing all the ways that you and I. من بعد ما حيدت من البان ماغي بحال هكا غنبقى نطرب فيه حتى يبرد كليا. عاد نزيد عليه الكاكاو ولا فارين. I've been looking for answers, something more, holding the past in my hands. Now I'm fighting for someone I've ignored, to find who I am. And I've been taking all the time I need to get back to me, and missing all the ways that you and I used to be. Now I'm putting the fire to the floor, 'cause I've been busy, I've been chasing waterfalls. I stopped believing in some kind of miracle, and I've been staring at the sun for too damn long. But when I opened up the door, it led me back to you. من بعد ما طربنا الخليط ديالنا هانتوما كي تيوجد، دابا غنديرو في لا بلاك اللي غادي تمشي للفران، ونسخنوا الفران على 170 درجه ونخليوها طيب 15 دقيقه. بسم الله. نورمالمون احسن تكون الا كانت عندكم ديك لا بلاك اللي تتمشي للفران، عرفتي دوك ديال الصغار ديال الحلوى
اللي تيكونوا مستطيلين ولا كاريين احسن من هذه اللي كبيره ديال الفران. باش لو بسكوي ما يجيكمش، باش يجيكم بسكوي في كيفاش يقولوا ليه، يعني ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه، يعني يجي ريغوليي. بون انا نحاول ندير دابا، انا مع هذه البلاك عندي كبيره غادي يجينا رقيق بزاف البسكوي، ولكن سي با غاف غندير لي كوش، ندير بزاف لي كوش هكا. اصلا هو راه غيتنفخ لا جينواز. انا هاد لا جينواز راه مرات تصدق ليا، مرات يصدق ليا، مرات ما تيصدقش ليا. المهم حنا نشوفوا النتيجه في الاخر كي غتكون هكا. السباتولا عندي كبيره حتى هي، متحكماش فيها. وندخلها الفران 15 دقيقه ونعاود نرجع معكم. بون بعد ما بون اونتر طون باش نتسناو لا جينواز ديالنا طيب، غادي نديرو نصايبو لو سيرو. بالنسبه للسيرو اللي غيكون في لو غاتو ديالنا هو 125 غرام ديال السكر، ليمونه، نص حامضه، ونص سيترو الماء. ونوريكم الطريقه. الوغ نشدو نص كاس ديال نص سيترو ديال الماء هكا، نزيدو عليه السكر كامل بحال هكا، وغادي نشدو غادي نشدو هذا القشره ديال الليمونه بحال هكا، هكا، وغناخدو ليها حتى داك لو زينت ديالها اللي لداخل بحال هكا. فيت باش السيرو يكون عنده فريمون لو بو، تيجي لو بو ديال الاورانج و لو سيترون بحال هكا. لو سيترون سي باغاي، هكا، وغناخدو ليه اللب ديالو. ونورمالمون بلاتي نغسل يديا، نورمالمون الا كانوا عندكم دوك عارفه داك لي كوز ديال لافاني تكونوا طوال، انا ماش خديتهمش، خديت غير هذا اللي يدير تيبان لكم بحال هكا، وغادي نزيدو عليه باش يعطي داك فريمون لوغو ديال لافاني اورانج سيترون بحال هكا. ودابا نخليوه يغلي حتى يطلع فريمون داك باش يطلق لك دوك لي زاغوم ديالو كاملين، ونخليوه على جنب حتى يبرد. بون من بعد لالا غادي ندوزو ليطاب من بعد ما خرجنا السيرو ديالنا، ها هو درتو في واحد ريسيبيون لي صغير باش يبرد. دابا هنا درت 10 سنتيلتر ديال الماء مع 80 غرام ديال السكر وجوج بيضات باش غادي نديرو لا كريم ديال لو شوكولا. نورمالمون تيقول لك خصك ديك زعما كنت تحافظي على درجه الحراره ديال 121 درجه، فاش يوصل 121 درجه، ولكن ما عنديش ديك لو سورانغ باش نكونطرولي لا طومبيراتور. المهم خليوها على الله وصافي. الو ناخذ هذا
نستناو شويه بما يسخن. نطرب البيض ديالي بحال هكا. اونتر طون حكا نسيت اونتر طون غادي ندير حتى الشوكولاتي زعما كتذوب. Normalement, je devrais la mettre dans un bain-bain, mais bon, j'ai un peu la flemme. شالوه ليه البوطه. هذا لا داركم فيه جات 121 درجه ولا مازال؟ وفيغا بيان نخلي واحد شويه كيك واحد شويه اخر. نورمالمون تيقول لك خصني ندير واحد اللعيبه تيقولوا لها اون بومب de sucre, pâte à sucre, bombe pâte à sucre. D'accord. Normalement 21 درجة غتكون وصلات. غنخلط معاه من بعد لالا غنصايب لا كريم فريش ديال لا كريم فريش ولا لا كريم فروتي حتى هي نحط على شي حاجه سخونه حيت كلشي هادشي غادي خصني نخلطو مع هاد الميلونج بحال هكا. ناخذ الطراب ديالي هي مالو ديال الجيران. ربي هكا مع زويله دوقت سميتو بودر كاكاو. ونخلطو داك الخيم. الكريم ديالنا وجدات لا كريم شونتي. دابا غادي نخلطوا كلشي بلا سبايس ديالنا. ما خصناش نهرسوا الميلونج. نديروا له شوكولا
هكا. نخلطو بحال هكا باش ما نهرسوش لا بريباراسيون. هكا نزيدو لا مواتي ديال لا كريم فريش ولا كريم فريش لا كريم شونتي بحال هكا، غير النصف الاول بحال هكا ونخلطو. بون غزالات، ما درنا الخليط ديالنا بحال هكا، شتو كي تيجي الخليط لا كريم ديالنا اللي غنعمرو بها تجي بحال هكا. لا جينواز ديالنا خرجناها من الفران وخليناها فريمون حتى تبرد كليا. وجدنا شي يقولوا ليه بعدا لا بوش ديالنا باش نديرو لا كريم. وعاد عندنا كما شفتوا قبيله لا صوص ولا السيرو ديالنا باش نفزقوا لا بات ديالنا ولا لا جينواز ديالنا. الوغ بداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو، وهذا انا قطعته شويه. طيب اول حاجه غادي نديرو، غادي نعمر لا بوش ديالي بحال هكا كما تشوفوا، نعمروا لا بوش بحال هكا. Alors ensuite حكا والمول ديالكم نستعملوه بالسيليكون باش فاش تبغيو ديمونطيو الكاطو ديالكم يكون ساهل. شوفوا الحداقه باينه في بنادم اللي ما مولفش يدير الكاطو بحال هكا تتبان فيه. زعما قولي دريه بمعلقه ما كاين على حالتك. زعما كذا بغينا نديروا لكم داكشي اللي كانوا كاتبين. ديك المشكله ما كانش عندك مع هادشي، شي خليه لمواليه اولا لا بحال هكا. وغادي نجيبو معلقه ديال المساند الرسمي للناس اللي ما تعرفوش، ونطلعو بحال هكا على الجناب بحال هكا حتى لداخل. غندير بحال هكا نورمالمون فاش غادي نحيدو من اللومول ديالو خص يجي الكادر واقف ويكون هو هذاك بحال هكا. هذا بعد عرفتم علاش قال لك خصكم ديريه في البوش باش اونفيت باش فاش نوريك من بناتي يا رب بنادم عارف مالين الحرفه عارفين علاش يقول لك ديريه في البوش باش ما تقيسيش اونفيت بيديك وتبقى مقاده بحال هكا. انا غناخذ لاباط ديالي اللي صايب بحال هكا، نشد العبار وغنديرها هكذا لداخل، نحيد داكشي اللي
تخافوش ما غنلوحوش، نديرو به حليوه صغيره بحال هكا. هوب الوغ انسويت نزيدو طبقه اخرى بحال هكا. J'ai oublié. Bah oui, il y en a ceux qui me regardent et me disent et ta sauce? Eh ben oui, et ma sauce. Enfin mon sirop. Eh ben oui, le sirop, faut le faire comme ça. Bah normalement, je devrais pas mettre le chocolat, mais bon. Je devrais mettre d'abord le... Ah purée. Bah c'est pas grave. نورمالمون خصني ندير هذا السيرو هو الاول بحال هكا. بحال هكا normalement je devrais faire comme ça d'abord. خصني نعمرو بالسيرو باش يجي لا جينواز ما تجيش ناشفه en fait. هكا تخافوش راه كاع هاد الماء بحال هكا اللي تيبان لكم هاد السيرو راه كله ما يبقاش. Enfin, je pense, j'espère. بالنسبه لعشاق الشوكولاته هاد الحلوه 100% شوكولا. هكا qu'est-ce que je cherche? Je cherche la grande spatule. Je ne le vois pas. Elle est là. السباتول حتى هي قداش خلوني غير بالمعلقه. الله يرحم لكم الوالدين، بغيت ندير عليكم زعما كاين ديك السيده راه تتعرف، ولكن خلوني غير بالمعلقه. فوالا بليتي حتى حاجه ما تضيع. بحال هكا واحد شويه هنا بقى هنا. ودابا غادي نديرو ليها الفيلم الومنيوم، فيلم اليمونتير اولا بابي سلفوريزي. وغنديروها في الثلاجه ليله كامله على الاقل باش تجبد. عاد نخرجو نديرو لها الكلاصاج ديالها. الا بغيت تفك لينا هاد الفيلم سبحان الله تتعكس، ما عرفتش علاش.
ها هي ولا ها هو غادي نديروه في الثلاجه وحتى الغدا نحلو باش نشوف واش جمد واش شد داكشي، وغادي نديرو ليه اللاصاج ونوريكم الكاطو النهائي. بون الغزالات، المهم هذا الغد ليه يعني دازت 24 ساعه ودابا خرجت الكاطو ديالي وغادي نديموليه معكم ولا ديلاس نيت نديموليه معكم وعاد نديرو ليه الكلاصاج. الوغ واش شتي علاش قلت لكم ديروا هذوك ديال السيليكون باش فاش تبغيو بلاتي باش تبغيو ديموليه دغيا ما تيبقاش لاصق. بون فوالا كما تيبان لكم هانتوما بحال هكا. فوالا وغنديرو فوق هنا بحال هكا. شتو كي تيجي نورمالمون الا بغيتي فريمون لا بالنسبه للناس اللي بيغوا لا بيرفيكسيون داكشي راه تنحتوه من الجناب وديك اللعيبات باش يتصايب باش زعما كاين باش ما يبقى فيه حتى ديفو. وغادي نزيد عليه واحد شويه ديال الكلاصاج من الفوق وقولوا لي نورمالمون راه ملس ما محتاجاش، وانما غنزيد عليه واحد شويه ديال الكلاصاج واحد الكوش صغيره ديال الشوكولا باش يبان تيبري، وندير عليها ونزوق عليه من الفوق وصافي. فوالا ونديرو الشوكولا ديالي بحال هكا، درت شويه الشوكولا يدوب وغادي نزوق من الفوق منه بحال هكا. المهم الغزالات ما ديروش بحالي حيت انا بغيت في الاول درت غير زعما كان غير لو شوكولا باش نكبو عليه، مي جاني ثقيل شويه عاد زدت شويه لا كريم باش يجيني فريمون ليس ونكبو عليه. بسم الله بحال هكا. فوالا نورمالمون انا كنت باغا يجي ما كاين يجي ملس ملس ملس، مي بون سي با غاف. نديري هادي تشوف هكا. ابخي كل واحد لا بيرفيكسيون ديالو، يعني اللي تبغي داكشي سميتو راه خصو يكون الخطر. ديما كنتي ما عندكش الخاطر، دابا من صايبه حلوه بحال هكا ما عندكش الخاطر لا تا باش نلقى لي زيكسكوز ليا زعما كاين. فوالا اب بحال هكا. ابخي واللي عنده كرتونه يدير كرتونه بحال هكا راه تيتباعوا، سينو غتديرها في الطبسيل عادي وصافي. بحال هكا على حساب واش وقت هنا دابا شفتو نفتحو هاد النقطه ديال الشوكولا بحال هكا. ايوا ابخي نشدوها الى ما ريبت الحفله. حطوها فوق الكرتونه بحال هكا. هي بالنسبه لعشاق الشوكولاته فريمون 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 شبعانه شوكولاته. ونزوقوها بداكشي اللي يحب الخاطر. انا غندير لها عليه فرومبواز هكا.
ندير لو فرومبواز مع ولدي يعجبو لو فرومبواز شوكولا. اي هادي فين نحطها؟ هنا فوالا. بحال هكا. واللمسه الاخيره اللي نقدروا نديرو كوني خليتها فوق لا غري مي بون سي با غاف. اللمسه الاخيره هو لو بودر هكا. اي فوالا. وهذا لو غاتو ديالنا بلاتي نمسح ليه بلاتي نمسح الجناب باش باش يبان لكم داكشي زوين زعما بحال هكا. مي بون كنعيا ندير شي تبصيل بعدا كاين هو الاول. دابا مجا ما يهز ليا من الجناب. هكا وها لو غاتو ديالنا كي جا شفتو. ابري من بعد غادي نديرو في الثلاجه غير في الكومبارتيمون اللي عادي ماشي كونجيلاسيون باش يديكونجيلا وابري تقطعوا الطرافي كما بغيتو تاكلوه وبصحه وراحه. نتمنى ان الفيديو عجبكم وعجبتكم لو غاتو. غير هو واحد اللعيبه داك لاكاناش اللي درت في الاخر فريمون من الاحسن ديرو غير الا بغيتو ديرو غير بلو شوكولا في الوسط احسن لكم دقه. انا تبعت واحد لا غوسيت اللي شفتها في الانترنت ولكن فاش جيت نشوفها على فا الانسان يدير الاشياء البسيطه احسن. والله انسان تي كومبليكي ولكن في الاخر بانت لي لو ريزولتا غير بالشوكولا وبلا كريم شونتيون طلعوا لا كريم ديالنا وداكشي تعمريها من الداخل تيجي بنين والله. اش بغيت نقول لكم سينو المهم هو الاهم من هذا هو داك الريسيبيون او لو مول اللي تنستعملوه في لو غاتو هو اللي تيشونجي فريمون لو غاتو. يعني اما يخرج لك غاتو زوين ولا يخرج لك غاتو عادي. والالوان سينو راه ساهل ما يعني تديري غير لا سميتو هذاك كما شفتو في قبل تديري لك هذاك اش يقولوا لا جينواز اون فيت هي اللي تديري وابري تخدمي على الداخل. يعني تديري الشوكولا ولا ديري كريم باتيسير ولا ديري كريم فروي دو باسيون. يعني ساهل ما صعيبش بزاف. ايوا هذا ما كان. نتمنى انه كان عجبتكم لا غوسيت ونتمنى نجيكم بجديد جديد اخر يعني في شي حاجه اخرى جديده. ايوا وخليت لكم الراحه. بسلام عليكم. باي باي.